حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وباحسن حال. حبايبي ومحمد ومحمود، فين اللايكات يا ولاد؟ النهارده انا كنت عند ساره اختي في الشقه بتاعتها، هي متجوزه بقى لها داخله 5 سنين، وقلت اصور لكم كده ايه الشقه بتاعتها. ما شاء الله محافظه على حاجتها، فقلت اصور لكم الشقه واسيبكم في جمله حلوه كده مع الشقه. ومتنسوش اللايك يا حبايب قلبي. اول حاجه صورتها لكم دي دخلت الشقه، وديت الصاله. هي عندها الصاله منفصله عن الركنه. هي مش عروسه قوي، يعني عروسه بقالها 6 شهور. بس انا عايزه اقول لكم حاجه. انا اللي بتعملي ايه؟ بتهزري؟ قولي 5 سنين عشان يبقى انا. بصوا يا بنات، احنا دخلنا هنا اوضه الاطفال. على فكره الذوق ده، الذوق بتاع الاوض والحاجات ده كله ذوق اختي، فماشي. بتعملي بروفه؟ في فرق بين ذوق التسعينات وذوق الالفينيات يا قولي جماعه. لها ان هم حتى السريرين كده عشان هم عندهم بيبي صغير وبيناموا انا هنا. عايزه اقول لكم ان دول السريرين، وهي ما شاء الله الخشب كان عندهم كتير فعملوا السرير، هتلاقي المساحه كبيره جدا. بصوا عشان النضاره. عندهم كتير بصوا يا بنات، دي اوضه الاطفال. ما شاء الله الاوضه لونها جميل جدا، وهي فعلا عامله السراير كبيره زي ما قلنا في اول الفيديو. وهنا ده الدولاب، وعامله وش الدولاب كابوتينيه زي ما انتم شايفين كده. وده دولاب الاطفال، هو كبير شويه بس ما شاء الله واخد الفوط بقى والبطاطين والحاجات بتاعه الخزين بتاعه اي عروسه اللي هي بتبقى موجوده عنها. ده شكل الدولاب وحبيت اصوره، وكمان صورت لكم كل الملايات. وهنا بقى الدلايات بتاعه السقف، كل حاجه صورتها لكم كده بالراحه. وهنا الدولاب كنت بقول لكم ان هو كابوتينيه، وبفتح الدولاب ما شاء الله لقيت علب الفوط بتاعتها كلها موجوده اهيت. ما شاء الله هنا محافظه على حاجتها حلوه قوي جدا. والملايات بكراتينها. انا معرفش انا كنت مروقه لك انت الشقه ولا ايه؟ انا بقول لك ربنا اللي بيبقى مرتبه مش انت. طلعي العلبه ديت. ايوه قولوا لهم ده السرور العلياء، فوط نظيفه جدا، واللي عارف ماركه العلياء يبقى يقول. انا هبعت لهم الفيديو ده. زي الصورة قالت لكم كده ان ديت ماركة العلياء، فوط نظيفة جدا. هي عندها ما شاء الله احنا كنا جايبين لها فوط علب زي ما انتم شايفين كده، يعني تحطي العلبة في الدولاب. العلبة ما شاء الله تشرفك. وهنا برضو بطانية ما كانتش طلعتها، وقالت ان في بطانية تانية بتتغسل في المغسلة. وديت كانت كوفرتا لسه بكيستها برضو، هي ما استعملتهاش. في حاجات كتير العروسة ما بتستعملهاش يا حبيبة قلبي، زي الفوط الغالية ممكن ان انت تسيبيها. انا قعدت عندي الفوط الغالية دي 14 سنة ما كنتش بستعملها. كل اللي كنت بستعمله الفوط الفرد. الفوط الفرد حاولي تجيبي فيها الفوط القطن عشان برضو تبقى، وتخلي علبة كده للضيوف لو حد جاي، عشان ما تهلكيش حاجتك كلها مرة واحدة يا حبيبتي. انا هنا بوريكي ان الدولاب معمول كابوتينيه، وهنا اللون بتاعه صراحة عاجبني جدا. وهي ما شاء الله محافظة على حاجتها. هنا الضلفة دي كانت تقيلة شوية، حاولت افتحها بقى واوريكم اللي فيها. دي علبة البطانية بتاعت محمد، وده مفرش الفرح، وديت بقية الملايات والكوفرتات والحاجات بتاعتها. ما شاء الله هي شقتها نظيفة جدا، وهي محافظة على حاجتها. فياريت كل بنت او كل عروسة تحافظ على حاجتها، لان الحاجة بقت غالية جدا، واي حاجة بتتهلك انت ما بتعرفيش تعوضيها في المستقبل. اسأليني انا والله ما بتعرفيش تعوضيها في المستقبل خالص. طبعا هنا الأوضة كبيرة زي ما انتم شايفين، واخدة الدولاب، ودي تسريحه صغيره كده بالعسكري بتاعها، ودي كومودينو. وهنا 3 ادراج زي ما انتم شايفين. والدولاب ما شاء الله مساحته كبيره. كان في كمان ضلفه كانت حاطه فيها هدوم ابنها، فانا طبعا ما قدرتش يعني ما رضيتش ان انا اصورها عشان الخصوصيه وكده. هنا طلعنا بقى بره على الصاله، واحنا طالعين برضو الصاله محطوط فيها الترابيزه ديت. اي عروسه دلوقتي بتجيبها، ترابيزه حلوه قوي عمليه جدا، ممكن في المستقبل تذاكري عليها لاولادك. وهي كانت لما كل المشيات كانت ماسحه الارضيه، وهتوديها ان شاء الله تتغسل هي والسجاد. هنا فعلا الترابيزه دي حلوه وعمليه وجامده جدا. وهنا برضو النيش انا صورته لكم حلو قوي، شكله حلو وعاجبني، عامل زي النيش بتوع الملوك كده. حلو ورسمته حلوه. وهي كانت مختاره كل الديكورات والالوان ديت. هي ما شاء الله ذوقها حلو. ما تنسوش يا جماعه تنزلوا تشتركوا في قناتها اسمها ساره الحمادي. قناتها حلوه جدا، بتقدم برضو روتونات وحاجات حلوه قوي. هنا النيش انا محبتش افتحه، انا بس وريتكم نبذه عن النيش. ذوقه رايق جدا. حتى الوان الحاجات اللي في النيش متناسقه مع الديكور. وان شاء الله هبقى انزل لكم المطبخ. هبقى انزل لكم المطبخ. هنا بقى اخر حاجه الركنه، حبيت اصور لكم الركنه والوان الركنه، وكمان الترابيزات الشيك قوي ديت. الركنه هي يعني مساحتها كبيره. وكمان صورت لكم الستاير عشان تاخدوا عنها فكره. وصورت لكم كمان المكتبه والشاشه بتاعه المكتبه.
ما شاء الله المكتبه كبيره قد ايه. هتلاحظوا ان الشاشه الصغيره هي اللي شغاله لان الكبيره اتحرقت باظت. قلت لكم الحاجه اللي بتبوظ ما بتتعوضش. هنا بقى السفره ما شاء الله ذوقها برضو عالي جدا. وهنا البار زي ما انتم شايفين السفرة اتنين كرسي زي بعض واتنين مختلفين. هنا برضو البار وهنا برضو التسريحة المراية بتاعت البار. كل حاجات ما شاء الله ربنا يبارك لها يا رب يوسع عليها. وكل عروسة كده تقدر تاخد نبذة بسيطة وتبدأ تشتغل على الالوان الحلوة ديت. الالوان المطرقعة دي جميلة جدا. وهنا الستاير وهنا الديكور بتاع السقف وكمان النجف. حاجات بسيطة بس ما شاء الله الشقة جميلة. والشقة دي شقة عروسة يا جماعة بقالها 4 سنين، يعني ابنها دلوقتي داخل في 3 سنين وشوية ما شاء الله. بس هي محافظة على حاجتها ومرتبة زي ما انتم شايفين كده ومنظمة. اكتبوا لها بقى تعليق حلو وكومنت حلو. وما تنسوش بقى يا حبايب قلب اللايك لمحمد ومحمود. وهنا انا فتحت لكم ضلفه مدبره عشان تشوفوها وتقولوا لي ايه رايكم في حاجتها. ما شاء الله حاجتها حلوه جدا زي ما انتم شايفين. ويا رب ما تنسوش، يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش اللايك. فانا عايزاكم بدل ما تعملوا لايك تعملوا لي 3 لايك 4 لايك